السلام عليكم ورحمة الله. مدعو طنجاوي ميلود، مواطن بلدية بوفيليس، ساكن شارع محمد خنيسي. نحب ندير الفرق بين توزيع المياه اللي كان في السابق، سنين ماضت، واللحظة اللي رانا فيها الآن. الحمد لله كاين فرق كبير. Bon، كنا مغبونين غبينة كبيرة كاع، والحمد لله دروك مع هذا البرنامج اللي ندير تاع les stations dessalement H24، الحمد لله استمرتنا، ونتمنوا ان شاء الله تكون la continuité comme ça ان شاء الله. Même جماعة l'équipe تاع السيور، الجماعة اللي راهم في l'entretien، كلشي الحمد لله راهم يلبوا الانشغالات par rapport زعما مواطنه جزائريه، شحال من عام راني زايدة هنا وكابره هنا وكلشي. بكري كان يجينا الماء قليل، بصح دروك الحمد لله يا ودي، دروك رانا ما شاء الله، دروك رانا نرحموا فيه على رحمه ربي وعلى الدولة تاعنا وعلى رئيسنا، وتحية رئيسنا، تحية تبون. Actuellement الحمد لله يا رب العالمين، actuellement الحمد لله. وحنا هادو اللي راهم يخدموا في الماء ولا les responsables، خوتنا، on peut pas critiquer، فهمتني؟ بصح اليوم غادي نهضروا هضره زينة، وكان يكون هو غلط نقول لك راه غلط. Actuellement رانا مليح الحمد لله يا رب العالمين. خطره في السيمانة يقطعوه، mais c'est pas un problème. خطره ماشي كيما كانوا يقطعوه في السيمانة بالهذا. Actuellement c'est potable، on est satisfait والمحلول الحمد لله. السلام عليكم، رانا في شارع محمد خنيسي هنا. نشكروا شركة تاع سيور. كنا في problème كبير، حقنا قعدنا بلا عام قريب بلا ماء، كل يوم يبلاصو ويعاود يطرطق. الحمد لله راهم داروا لنا restauration جديدة، رانا الماء كل يوم كاين، وال pression ما كان لها. بومبا حبسناهم، ما راناش نخدموا، الشوفور راه يتمشى بلا بومبا. سبابي راهم يقطروا، غادي نبدلوهم، لا يخلف عليهم وكتر خيرهم، والله يدوم علينا هذا الماء كيما هكا يقعد ان شاء الله على ربي، والله يخلف عليهم. كان عندنا مشكل الاولى تاع الماء، والحمد لله سلكت الحين. دروك راه ما كانش الكتاب. كان عندنا كان يجي خطره في السيمانه، خطره في 10 ايام، كنا نعانوا، نضلوا بالستينات وكل شيء. دروك الحمد لله ما كان تا problème. توزيع الله يجعل شي بركة كاع، الحمد لله ماشي انقطاع اطلاقا، دروك راه كل يوم توزيع. خوتي، بغيت نقول لكم على الماء كي كان من قبل. الماء كي كان من قبل ما كانش الماء كاع، ما كانش، كانت خطره يجي خطره ما يجيش، قليل. بصح دروك الحمد لله، دروك راه pression ما شاء الله، راه كل يوم الماء، راه كل يوم pression يعني.